وعلت راية دبلوماسية لم الشمل العربي التي ولدت بالجزائر في قمة السعودية، فلولا توحد الوعي العربي على أرض الأحرار لولدت القمة هنا ميتة الأهداف بدون وجهة واحدة. الجزائر منحت للعرب بوصلة تقودهم للتوافق على نهج القضايا المشتركة، ففلسطين لم تنسى من ضمد جراحها. كما أتوجه بالشكر والعرفان لأخي فخامة الرئيس عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية الجزائرية الشعبية الديمقراطية على رئاسته الناجحة للقمة السابقة. أما تونس الخضراء بدورها نظمت كلمات الشكر والعرفان لتوجيه الشكر إلى أخي فخامة الرئيس عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية الشقيقة على مدى رئاسته للقمة بروح عالية من المسؤولية في لم الشمل، والحمد لله تعالى أن تم لم الشمل. وأم الدنيا اعترفت بصنيع أم القضايا في وحدة الشعب العربي. كما أود أن أعرب عن خالص التقدير للجهود المخلصة التي بذلها أخي فخامة الرئيس عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية الشقيقة في سبيل دعم العمل العربي المشترك خلال ترأس الجزائر للقمة العربية. أما أصحاب الضيافة هرولوا لتسلم المشعل من الجزائر، وعبارات الثناء حضرت على اللسان شاهدة على أن الجزائر رسمت المعالم ومهدت للنجاح قبل البداية. كما يسرني أن أشكر فخامة الرئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية عبد المجيد تبون على الجهود المبذولة خلال ترأس بلاده للدورة السابقة. وشهدت موريتانيا شهادة الحق بأن الجزائر دواء لعلل الأمة العربية. ويطيب لي كذلك أن أتقدم بالشكر الجزيل لفخامة الرئيس عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية على إسهامه في الدفع قدما بالعمل العربي المشترك خلال رئاسته للدورة الماضية. وعادت سوريا بفضل الجزائر ومساعي الرئيس تبون لحضن القمة العربية بعد سنوات عجاف. القمة العربية بالسعودية جعلت من القمة بالجزائر مرجعا تحمل منه الثوابت والنقاط المشتركة لإتمام ما بدأته الجزائر التي حاكت ثوبا مشتركا لبسه جميع العرب. إنه ثوب الوحدة العربية، ألوانه كانت إدراكا بالمصير المشترك الذي يجمعهم في ظل التوترات الدولية الراهنة. هي مكاسب عربية جديدة حصدتها لهم الجزائر بفضل الدهاء السياسية والرؤية الثاقبة للدبلوماسية الجزائرية التي تحمل الشأن العربي على الأكتاف. فاجتمع الجميع مجددا في قاعة واحدة بمصير عربي موحد وبحضور أجنبي غير متوقع ترك علامات الاستفهام حول دافع الحضور وغاية الزيارة. زيرتوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.